أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض ما كان على النبي من حرج فيما فرض سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان